تم الترحيب به باعتباره أكثر طائرات الهليكوبتر تطوراً في العالم. يمكن أن تحمل أنواعاً متعددة من الأسلحة. مروحية عسكرية رئيسية تابعة للجيش الأمريكي. تم تجهيز أكثر من 800 من هذه المروحيات في الولايات المتحدة. تستخدم أيضاً في 13 دولة ومنطقة حول العالم. ليس فقط لديه قدرات قوية مضادة للدروع والدبابات، يمكن أيضاً تركيب ما يصل إلى 16 صاروخاً من طراز هيلفاير، المعروفة باسم تانك ترميناتور. إنه طائرة حربية من طراز بوينج AH-64 أباتشي. إنها طائرة هليكوبتر مسلحة رئيسية تم تصميمها وتصنيعها بواسطة شركة بوينج الأمريكية. إنه خليفة أو شرطة واحد كون. لا يعطي الأولوية للطائرات الحربية لمرافقة القوات البرية وتوفير الدعم الناري. أو تأخذ بعين الاعتبار تعويض النقص في الطائرات الهجومية ذات الأجنحة الثابتة في القدرات المضادة للدبابات. والقضاء على العيب الهائل لدول الناتو في عدد القوات المدرعة للجيش في ساحة المعركة الأوروبية. قررت تطوير حربية قادرة على حمل صواريخ مضادة للدبابات. تركيز خاص على مطاردة الأهداف الصعبة وقدرات المشاركة متعددة الأهداف. كانت أول نسخة منتجة بكميات كبيرة من أوشرطة 64 هي أوشرطة 64A، رسمياً في الخدمة منذ 1984. بمجرد إطلاقه أصبحت أقوى طائرة حربية وأكثرها تطوراً في العالم. يتفوق نظام المراقبة التحكم في النيران وقدراته القتالية على أي طائرات حربية روسية أو غربية أخرى في الخدمة قبل القرن 21. ولا تزال أقوى طائرة حربية في العالم الغربي. أوشرطة 64 يعتمد نوع المفصلة الكاملة نوع المفصل الكامل. 4 شفرات رئيسية وذيل دوارات، محرك مزدوج، معدات هبوط خلفية ثلاثية النقاط. تكوين قمرة القيادة مزدوج الترادف. هيكل الجسم قوي، ويولي اهتماماً كبيراً للقدرة على مقاومة أضرار المعركة. كما أن نظام سلاح أوشرطة 64 متقدم للغاية. جناح واحد قصير على كل جانب من جسم الطائرة. كل كعب يحتوي على نقطتين ثابتتين. يمكن لكل نقطة تثبيت تركيب جهاز شرطة 261 من النوع 19 2.75 سي باسيلسك شرطة 70 صاروخ قاذفة، أو قاذفة صواريخ شرطة 260 من 7 عبوات عيار 70 ملم. مجموعة صواريخ هيلفاير إدجيا شرطة 114 المضادة للدبابات. قاذفة صواريخ رباعية شرطة 299. في الواقع، أولت عصائب أهل الحق اهتماماً كبيراً للصواريخ المضادة للدبابات التي تطلق من الجو عندما كانت مستمرة. لكن صواريخ بيدجيا شرطة 71 تو المضادة للدبابات في الخدمة مع وحدة طائرات الهليكوبتر التابعة للجيش الأمريكي في ذلك الوقت لم تستطع تلبية احتياجات عصائب أهل الحق. لذلك، تم تضمين صاروخ جديد مضاد للدبابات في برنامج عصائب أهل الحق. وهذا هو صاروخ هيلفاير. مقارنة بالتأشي، يبلغ مدى هيلفاير 8 كيلومترات. يمكن قاذفة القاعدة من الهجوم خارج النطاق الفعال لأي أسلحة دفاع جوي متنقلة تابعة لجيش حلف وارسو في ذلك الوقت. وزادت قوة الرأس الحربي بشكل كبير. أهم شيء هو أن هيلفاير يعتمد توجيه ليزر شبه النشط. يمكن توفير مصادر الإضاءة بالليزر بواسطة طائرات صديقة أخرى أو وحدات أرضية صديقة أخرى. لذلك بعد أن أطلقت المروحية صاروخ هيلفاير، ابحث على الفور عن الهدف التالي أو اختب. علاوة على ذلك، بسبب الزيادة في عدد مصادر إضاءة الليزر، يمكن لطائرة هليكوبتر واحدة إطلاق صواريخ هيلفاير متعددة في وقت واحد للاشتباك مع أهداف متعددة. بالإضافة إلى ذلك، تحت أنف أوشرطة 64A مزودة أيضاً بمدفع سلسلة أحادي المسورة شرطة 230 شرطة 1 عيار 30 ملم. معدل إطلاق النار العادي 625 طلقة دقيقة، وأقصى معدل إطلاق نار طلقة دقيقة. نطاق دوران البرج 110 درجة إلى اليسار واليمين. كمية الذخيرة في الطائرة تصل إلى من 1100 إلى 1200 طلقة. النوع الرئيسي من القنابل هو شرطة 789 شديدة الانفجار وخارقة للدروع، قنابل ثنائية الغرض ومضادة للأفراد. يمكن أن تخترق الجوانب الضعيفة وقمم المركبات المدرعة الخفيفة أو دبابات القتال الرئيسية. نظام إلكترونيات الطيران للطائرة أوشرطة 64A لا يقهر. لديه أكثر أنظمة المراقبة مكافحة الحرائق تقدماً في ذلك الوقت. نايسكي شرطة 170 نظام اقتناء الهدف. نايكي شرطة 11 نظام الرؤية الليلية التجريبية. أما بالنسبة لبيانات أداء أوشرطة 64A، الطول 17.76 متر، قطر الدوار 14.63 متر، الارتفاع 4.05 متر.
مساحة الجناح الدوار 168.11 متر مربع. مجهزة بمحركين تي شرطة 700 شرطة دي شرطة 701. أقصى سرعة طيران 365 كيلومترا ساعة. يمكن أن تصل إلى 6400 متر. هذا ذا الأداء، هذا التكوين. من الصعب تخيل عدم وجود مسلسلات أخرى. أو شرطة 64A. إنها مروحية هجومية أساسية ذات مقعدين من طراز أو شرطة 64. المحركات نوعان من أعمدة التوربيني جنرال إلكتريك تي 700. المقعد هو المقعد الأمامي والخلفي. السائق الأمامي في الخلف وما فوق، ومساعد الطيار يعمل أيضا كمراقب في المقدمة. توجد 4 نقاط تثبيت للأسلحة على الأجنحة القصيرة على كلا الجانبين. يمكن أن تحمل صواريخ إدجيا شرطة 114 هيلفاير المضادة للحرب الموجهة بالليزر. صاروخ هيدري 70 أو صاروخ شرطة 92 ستينغر للدفاع عن النفس. وتركيب مدفع رشاش 30 ملم من -230. أو شرطة 64B. نسخة محسنة مصممة في الأصل لسلاح مشاة البحرية الأمريكية، خلفا لطائرة هليكوبتر أو شرطة 1WC كوبر الهجومية. تتضمن خطة الترقية بأكملها استبدال الدوارات الرئيسية الجديدة ونظام تحديد المواقع العالمي، نظام ملاحة محسن ونظام راديو جديد. أو شرطة 64C. في أواخر عام 1991 خصص الكونجرس الأمريكي أيضا أموالا لترقية أو شرطة 64A إلى أو شرطة 64C. إنها نسخة محسنة مع نظام سلاح محسن. يا له من سلاح حرب قوي. كما يجب أن تكون مآثره وإنجازاته العسكرية لا غنى عنها. غزو بنما. تم استخدام أو شرطة 64 لأول مرة في القتال في فبراير 1989. الولايات المتحدة تعتقل الجنرال مانويل نوريغا، والسبب هو أنه شارك في جست كوزاكش. في ذلك الوقت شارك في العملية 11 أو شرطة 64 من الفرقة 82 للجيش الأمريكي. في هذه الحملة حلقت أو شرطة 64 لما مجموعه 200 ساعة من المهام، وتشمل الأهداف مقر الجنرال نوريغا. أصابت جميع صواريخ هيلفاير السبعة التي تم إطلاقها خلال الفترة الهدف. حرب الخليج الفارسي. على الرغم من أن الرقم القياسي السابق قد صدم العالم، لكن التجربة الحقيقية لأو شرطة 64 حدث ذلك في حرب الخليج عام 1991. دخل ما مجموعه 277 أو شرطة 64 ساحة المعركة، مع نظام مكافحة الحرائق الممتاز والقدرة القوية على المناورة والقوة النارية. أو شرطة 64 لم تدمر فقط القوات العراقية المدرعة الكبيرة وغير المبدية في ذلك الوقت، وكاد أن يسرق الأضواء من دبابات القتال الرئيسية البريطانية والأمريكية المتقدمة مثل M1A1 ودبابات القتال الرئيسية توتشن. الصباح الباكر ليوم 17 يناير 1991. التحالف يشن الموجة الأولى من الضربات الجوية في حرب الخليج. أرسل فريقين من طائرات الهليكوبتر أو شرطة 64 لأخذ زمام المبادرة. هجوم على علو منخفض تحت جنح الليل. قم أولا بتدمير 2 من أجهزة الرادار للإنذار المبكر والمنشآت ذات الصلة في العراق. تلاها أسطول غارات جوية مكون من مئات الطائرات المقاتلة من قوات التحالف. من ثغرة الدفاع الجوي هذه التي أطلقها أو شرطة 64 تدفقت إلى العراق. هجوم مكثف على منشآت عسكرية مهمة في العراق. افتتح هذا رسميا مقدمة لعملية عاصفة الصحراء. في الإحصائيات اللاحقة، أسطول إجمالي أو شرطة 64 يطلق 5000 صاروخ هيلفاير في عملية عاصفة الصحراء. دمرت حوالي 500 دبابة قتال رئيسية. متوسط معدل الضربات أكثر من. وفي هذه الحرب كان هناك أو شرطة 64 الذي أطلق صواريخ هيلفاير على التوالي لتدمير 7 دبابات عراقية. ثم دمر لواء الطيران 299 بالجيش الأمريكي 50 عربة مدرعة عراقية في معركة واحدة. وكل ذلك نتيجة صواريخ هيلفاير. أطلقت عملية الحرية الدائمة ضدها في آذار 2002. كما شاركت طائرات الهليكوبتر أو شرطة 64 في هذه الحرب ضد الإرهاب. ومع ذلك بسبب ضعف القوات المدرعة الأفغانية، لذلك تقوم أو شرطة 64 في الغالب بالدعم الناري أو الضربات العميقة ضد القوات البرية. لكن المشاة الأفغان طوروا تكتيكا بسيطا وغير مكلفا وفعالا مضادا لطائرات الهليكوبتر، هو إطلاق النار عشوائيا على تشكيل أو شرطة 64 بعدد كبير من صواريخ RPG المضادة للصواريخ المحمولة على الكتف. نظرا لأن RPG البدائي ليس سلاحا يستخدم للتعامل مع الطائرات، الدقة ليست عالية، فمن غير المرجح أن تصل إلى أو شرطة 64 مباشرة. ولكن بعد التحليق لمسافة 600 متر ستفجر بهذا التدمير الذاتي رأس الحرب. عدد كبير من الشظايا التي انفجرت بواسطة الذخيرة يمكن أن تشكل تهديدا كبيرا لتشكيل أو شرطة 64. على سبيل المثال، خلال عملية قام بها الجيش الأمريكي في مارس 2002،
تم ضرب تشكيل أو شرطة 64 إيها الذي كان بمثابة دعم ناري في الهواء في كل مكان، ولحقت أضرار جسيمة ب4 طائرات وأجبرت على العودة. هزيمة العدو غالبا ما تكون أبسط طريقة مطلوبة فقط، لكن حتى هذا لا يزال غير قادر على منع مروحية أباتشي أو شرطة 64 من أن تصبح سائدة، لأن أداؤه قوي للغاية. ماذا تعتقدون أيها الشباب حول هذا؟ مرحبا بكم في ترك رسالة في منطقة التعليق عن عيوب هذا الفيديو. سأضيف واحدا تلو الآخر في قسم التعليقات. أخيرا، شكرا لك مرة أخرى على المشاهدة.